السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله هنعرف طريقة عمل الضفيرة او غرزة الكيبل او الكيبل تويست. الغرزة دي احنا بنشوفها كتير في بلوفرات، في سكارفات، في ايس كابات، في حاجات كتير جدا ليها علاقة بالتريكو، وانا اشتغلت منها قبل كده كتير، واشتغلت منها في اللكلو ده. زي ما انتم شايفين ده شكل احد اشكال الضفيرة، لان الضفيرة بيبقى ليها اشكال كتير جدا، بس هو يمكن ده والشكل التاني اللي كان موجود في اللكلوك هم اكتر الاشكال اللي بتبقى منتشرة واسهل حاجة ممكن نبتدي بيها لو احنا اول مرة نعمل ضفيرة. علشان نعمل الضفيرة محتاجين ابرة خارجية، في ابر بتبقى مخصوصة للضفيرة او للكيبل، بتبقى بالشكل ده، بننقل عليها الشغل مؤقتا، عدد غرز معين مؤقتا لحد ما بنرجع نشتغله تاني. لو الابرة دي مش متوفرة ممكن ننقلها او نشتغل على ابرة تانية، ابرة تريكو تانية زي اللي هي المدببة الطرفين دي، او ممكن حتى ننقلها على دبوس مشبك او على قلم رصاص صغير، او على عصاية مصاصة، ودي اللي انا اكتشفتها النهاردة، يعني ان انا ممكن استعمل عصاية المصاصة في ان انا انقل الغرز واشتغلها. غرزة الضفيرة او الكيبل بيبقى شكلها في الباترون، اكتر شكل بيتكتب بيها في الباترون هو ده، سي رقم واف او بي او بي، يعني اف او بي. سي كناية عن كيبل، وساعات بيبقوا عاملين السبيلنج بتاع كيبل كلها، ودي الرقم بتاع العدد الغرز اللي احنا هنشتغله او اللي احنا هنحطه الاول على ابرة خارجية. واف او بي، اف كناية عن فرونت وبي كناية عن باك، هنحط الابر الغرز اللي احنا حاطينها على ابرة خارجية لورا ولا لقدام، هنشوف الكلام ده كله. بس هي ده غالبا الطريقة اللي بيكتبوا بيها الباترون بتاع اللي بيبقى شغالين فيها او اللي احنا بنبقى حاطين فيها اللي بنشتغل بيها الضفيرة. طيب ده دلوقتي دي قطعة انا كنت مجهزها لكم علشان نشوف الباترون بتاعنا بنعمله ازاي او بنشتغل ازاي الضفيرة، سواء فرونت او باك. حاجة مهمة لازم نحطها في دماغنا واحنا بنشتغل غرزة الكيبل لو احنا اللي هنكتب الباترون، ان احنا لازم نبقى كاتبين تقسيمة الغرز كويس جدا، ولازم نبقى عاملين حسابنا ان قبل الغرزة اللي احنا هنعمل فيها الضفيرة قبليها وبعديها تكون غرزة مخالفة لغرزة الضفيرة، وهي غالبا غرزة الضفيرة بتبقى غرزة عدلة عشان تبقى بارزة على العمل بتاعنا، فالغرز اللي قبليها واللي بعديها تكون غرزة مقلوبة، لان لو ما عملناش كده هيحصل. في قطعة انا مجهزها لكم عملت فيها ضفيرة بس كان كل الغرز عدلة، فزي ما انتم شايفين هي الضفيرة مش باينة اصلا، مع ان هي انا عاملاها هنا وعاملاها هنا، بس هي مش باينة علشان كل الغرز عدلة، فكل الغرز زي بعضها، فمش باينة الضفيرة. وطبعا انتم شايفين ان الموضوع مختلف تماما في القطعة دي اللي موجود فيها عدل ومقلوب. مهم قوي ان احنا نقرا الباترون كويس ونعرف احنا بنعمل التويست او الضفيرة بعد كام صف، علشان تطلع الضفيرة منتظمة، مش شوية حتة اقصر من حتة. ولو احنا اللي هنكتب الباترون احنا عايزين نكتبه بتركيز، ونعلم احنا كل صف عملناه يعني عملنا كام صف قبل ما نبتدي نعمل الضفيرة تاني. انا القطعة اللي قدامي دي معمول فيها 32 غرزة. الباترون اللي انا ماشية بيه او التقسيمة اللي انا ماشية بيها، اول 3 غرز هنا غرزة عدلة، وبعدين 2 مقلوبة، وبعدين الضفيرة عاملاها ب8 غرز. الضفيرة الاولانية انا عاملاها الابرة اللي عليها الغرز التانية بنقلها لقدام، فبتديني شكل الضفيرة ده. وبعد كده بعمل غرزتين مقلوب، وبعدين غرزتين عدلين، وغرزتين مقلوب، وبعدين بعمل ال8 غرز التانيين اللي بعمل بيهم الضفيرة التانية اللي انا عاملاها للإبرة بتاعت اللي عليها الغرز لورا، فمدياني شكل الضفيرة دي. وبعد كده غرزتين مقلوب، وبعدين ال3 العدل. ده الباترون اللي انا عاملاه او اللي انا شغالة بيه في القطعة دي. طيب نبتدي نشتغل.
مبدئيا انا في الاول تحت هنا اشتغلت كام صف الاول قبل ما ابتدي اعمل الضفيره، ومع ذلك كان المفروض ان انا ازود صفوف اكتر عشان القطعه من تحت ما تبقاش معوجه، فابقوا برضو راعوا النقطه دي. طيب هنبتدي نمشي مع الباترون بتاعنا. انا اول 3 غرز عندي عاملاهم عدلين، وبعد كده غرزتين مقلوبين، وبعد كده هشتغل الضفيره بتاعتي. هرجع الخيط لورا وهجيب الابره الخارجيه او الحاجه اللي انا هنقل عليها الشغل، وهاخد 1 2 3 4. ده قلنا ان انا حطاها قدام، فهسيبها قدام. مهم قوي هنا بقى ان احنا نشد الخيط بتاعنا كويس واحنا شغالين الضفيره، سواء في الخطوه دي او الخطوه اللي بعد كده، لما نيجي نشتغلها العكس، لما نيجي نشتغل الصف اللي هو الخطأ او الصف اللي ورا. كده انا خلصت ال4 غرز اللي انا عامله بيهم الباترون بتاعي، وبعد كده هرجع للغرز اللي انا سبتها على الابره بتاعه الضفيره. هشتغل 1 2 3 4. انا دي قلت حاطه الغرز قدام، فلما بيبقى الغرز قدام بيبقى بيبقى اتجاه الغرز او الضفيره ان هي رايحه ناحيه الشمال. فانا كده خلصت الاول ضفيره. بعد كده عندي غرزتين مقلوبين، 1 2، وبعدين غرزتين عدلين، بعد كده 2 مقلوبين. بعد كده هعمل الضفيره التانية اللي انا هحط فيها الابره لورا مش لقدام. نمسك الابره بتاعتنا سوري، 1 2 3 4، احطها لورا، وبعدين اشد الخيط قوي. وهقول لكم ليه احنا بنشد الخيط واحنا شغالين الضفيره، على الرغم ان انا كل مره اقول لكم احنا بنشد واحنا بنشتغل اي حاجه تريكو ما نشدش قوي وما نرخيش قوي. خلصت ال4 دي. بعد كده اشتغل ال4 اللي ورا بعدلتهم زي ما هم، 1 2 3 4. وبعد كده اكمل بقيه الباترون بتاعي اللي انا المفروض فيه 2 مقلوب، 1 2، وبعدين 3 عدل، وابقى انا كده خلصت صف العدل او الوش العدل من ليه بقى بقول نشد الخيط؟ لان احنا في الطبيعي ان احنا لما بنشتغل الضفيره بيبقى فيه فراغ هنا، لان هي الضفيره عباره عن حاجه تويستد، يعني مدخلين فرعين على بعضيهم، فالفرعين دول بيبقوا عاملين زي فراغ هنا، وهتلاقوه برضو في الناحيه التانية. فلما احنا بنشد الخيط بنخلي الفراغ ده مش باين، يعني بنخلي الفراغ ده مداري قدر المستطاع. انما لو كانت الدنيا مبهوقه شويه هتلاقوا ان الفراغ ده واضح جدا وشكله مش اظرف حاجه. طيب لما احنا نيجي بقى نعمل الوش المقلوب بتاعنا، نراعي ان الغرز العدله هنشتغلها مقلوب، والغرز المقلوبه هنشتغلها عدله، لان ده الناحيه التانية العكس. فاحنا كان اول 3 عاملينهم عدلين، فبالتالي هنعملهم هنا مقلوبين، 1 2 3. وبعد كده اللي كان مقلوب هتلاقوه هنا عدل، فهنعمله عدل. الضفيره بقى هي كانت المفروض عدل في الوش العدل، دلوقتي هتبقى مقلوب. هنشد بقى زي ما قلت لكم، نشد الخيط بتاعنا كويس قوي واحنا شغالين عليه
عشان ندي مساحة للغرز ان هي تبان، وعلشان نخفي الفراغ اللي احنا شفناه ده دلوقتي. وطبعا احنا مش هنعمل دلوقتي في الظهر، مش هنشتغل تاني يعني مش هنعمل غرز مقلوبة، غرز ضفيرة. لا، الباترون بتاعنا ان احنا هنعمل الصف اللي في الوش، وغالبا كل الباترونات اللي بقى فيها ضفيرة بتتعمل في الوش العدل اللي هو فيه بغرز عدلة مش بغرز مقلوبة، لان هي بتدي بعد اكبر للغرز، بتخليها بارزة اكتر. الغرز العدلة مع المقلوبة، لما العدلة هي اللي بتكون الاساسية، بتبان بارزة اكتر من الغرز المقلوبة اللي حواليها. وزي ما قلت لكم احنا بنشوف بعد كل كام صف بنكرر الضفيرة، مش بتبقى كل صف بنكرر فيها الضفيرة، مش كل صف، لا، على حسب. كل ما بنزود الصفوف ما بين الضفيرة والتانية بنخلي شكل الضفيرة مفرود اكتر. كل ما بنقلل الصفوف بنخلي شكل الضفيرة ضيق على بعضه اكتر، على حسب الباترون واللي احنا شغالين بيه. طبعا في ضفاير تانية، في ضفيرة ثلاثية، في ضفيرة خلية النحل، في معرفش، في انواع كتيرة للضفاير، بس اللي انا بقولكم عليها دي اسهل حاجة اللي ممكن بنبتدي بيها ونتعلم بيها، بنعمل منها اشكال كتير، بنعمل منها حاجات كتير على حسب عدد الغرز اللي احنا بنشتغل بيها الضفيرة. يعني الضفيرة دي 4، في ضفاير تانية بتبقى 6، في ضفاير تانية بتبقى اصغر. الفكرة ان انت كل ما بتزود غرز الضفيرة كل ما بتبان اكتر، بتبقى عريضة اكتر. بس احنا كده خلصنا وش وظهر. وزي ما انتم شايفين لما الضفيرة بتبقى من قدام بتبقى مختلفة عن لما بتكون من ورا، شكل الضفيرة ذات نفسها بتبقى مختلفة. بس هو ده الطريقة بتاعت ازاي نعمل الضفيرة، او التكنيك الاساسي ازاي نعمل الضفيرة. مهم جدا ان احنا زي ما قلت لكم ندون، مثلا يبقى احنا عارفين ان كل 3 صفوف بنكرر الضفيرة، كل 4 صفوف ايا كان. الحاجة التانية زي ما قلت لكم لازم يكون الغرز اللي قبليها واللي بعديها تكون غرزة مقلوبة عشان الضفيرة تبقى باينة، تبقى واضحة. ما اعتقدش ان انا شفت باترون قبل كده كانت الغرز اللي قبل الضفيرة عدلة، يعني كانت زي غرزة الضفيرة. قليل قوي، انا لا مش قليل، هو انا فعلا ما شفتش. يعني ممكن حتى بيبقى فيها اعداد غرز اكبر جنب الضفيرة مقلوبة، يعني ممكن يكون في اكتر من غرزتين، ممكن يكون في 5 6 عشان الضفيرة تبان اكتر. بس احنا كده خلصنا طريقة عمل الضفيرة بالشكل الاساسي بتاعها، سواء اللي هي بتبقى المقلوبة الضفيرة لورا او لقدام، وعرفنا امتى بتبقى قدام وامتى بتكون لورا، وايه اللي احنا محتاجينه بالظبط عشان نعمل الضفيرة. فاضلش بقى غير ان انتوا تروحوا وتجربوها ان شاء الله، وان شاء الله ما تلاقوش فيها صعوبة، وايديكي بتاخد عليها بسرعة. وبس بفكركم بقى ما تنسوش بالشير واللايك والسبسكرايب علشان دعمكم مهم جدا بالنسبة لي، واشوفكم في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.